ايه ده يا بولس ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ بتلعب في البسين في الجو ده؟ يا بابا المايه حلوه بس ايه ساقعه شويه. ما انا قال لي بس من الزفت ده يفضيه. اديني في باب ولا دي الكلب. انت يا عبدي ولا انت يا عبدي ايه ده؟ ده صوت جدك ده ولا ايه؟ جاي لك يا حاج اهو، جاي لك اهو. ايه يا حاج؟ جاي لك اهو، جاي لك. يا عبد انت مش عايز تحلي ليه يا ابني؟ هو في ايه؟ ولا هو البيت بيت ابونا والغرب بيطردونا عشان يكونوا عارفين بس؟ ايه يا حاج في عامل حكايه ليه؟ ما انا جاي لك اهو. فتحت اهو. يا قلب عصب عليا، عصب عليا يا حاج، دخلني ضرب سنين امتى يالا؟ مش هنخلص من الاسطوانه دي. تعال يا حاج، تعال تعال. انت عيل عاق. تعال يا حاج، تعال اقعد يا حاج. ايه بقى؟ كنت مختفي فين كل ده؟ يالا يا لعب لي ياض، كنت في البلد ياض. خش جايب لك مين معايا؟ خش يا ابو طويله، خش يالا. السلام عليكم. ايه اللي جابك يا راجل انت هنا؟ اشمعنى كده يا ولية؟ واحد جاي بيت ابوه، تتدخلت ليه؟ خلاص يا حاجه بقى، خلاص حصل خير. هو ايه اللي حصل خير يا حاجه؟ انت نسيت هو عمل ايه ولا ايه؟ كان ايه؟ حق عليا، كنت عايز احميه. تحميه؟ تحميه ولا تموته؟ خلاص بقى يا حاجه بقى، قلنا المسامح كريم. ماشي يا حاج عشان خاطرك بس. تمام يا ولية. كيه في لحظه حاجه؟ جاي من سفر. قتل كده. حاضر يا حاج، هعمل لكم فرخه وشويه رز وطبيخ. ايه طبيخ؟ طبيخ لا لا، ممنوع على الحاجات دي، ممنوع. شويه سمك بقى كده حلوين. يا ابوي شويه جمبري بقى جنبهم كده. شويه كابوريا بقى كده عظمه قوي. اديله فسفور. ها خلصتوا احلامكم؟ مفيش اي حاجه من دي هنا. بقول لك ايه، شرفي. لا انا عايز اخد سمك، يعني اخد سمك. طب بصوا بقى عشان نبقى متفقين، انا هعمل اللي انا قلت عليه، واللي مش عاجبه يخبط راسه في الحيطه. حرمه سعرانه. ايه كده؟ ماشي ماشي، انا هتصرف. تعالوا انت اهو، تعالوا لي بره بسرعه. تعالوا. استنى ابوي. الله جري ليه ده؟ انا عارف، تعال نشوف. يلا خير يا حاج. بص بقى ركزوا معايا بقى. ايه رايكم بقى؟ هنصطاد احنا السمك. هنصطاد؟ هنصطاد فين يا حاج؟ ده النيل حتى بعيد عن هنا. نيل؟ احنا لو ودينا النيل يا حبيبي. ايوه هنصطاد منين؟ هنصطاد من المجاري يعني ولا ايه يا حاج؟ ما تقول كلام معقول يا حاج في ايه؟ انا فهمتك يا ابوي. انت قصدك نصطاد من الترعه دي؟ لا عليك يا حبيبي، ابوك انت فاهمان يا رجل. شايف؟ تعلم منه. يا نهار اسود، درعه؟ احنا وصلنا للمرحله دي؟ اركن انت على جنب دلوقتي. ايه يا حاج؟ هنصطاد سمك من البسين ولا ايه؟ يلا بس يا عم، اقعد يا عم، انا مصطاد منه سردينه قبل كده. انا اقعدوا كل واحد عنده سنارته اهو. يلا يلا لما اشوف اخرتها يا حاج. ايوه بقى دلعوني. اوبا، انتوا بتتكلموا بجد بقى؟ انا برضو مش فاهم يا حاج، هنصطاد منين؟ من هنا. باي عليك، انت دماغك ناشفه كده ليه؟ ما الترعه بيبقى فيها سمك. صح يا فهمان يا، حتى المثل بيقول لك ايه، المكان اللي يوجد فيه ميه يوجد فيه سمك. بس خلصت على كده. ماشي يا حاج، هنشوف اخرتها ايه. وبعدين يا ادبي، مميزات يلا الصيد يلا. ايه بقى؟ ان الصيد بيعلم ايه؟ ولا مفتاح ايه؟ بتاع مين؟ بيت اب نسيت. مفتاح 18. ربنا اصدر بقى. مفتاح 18 ايه بقى يا حاج بقى؟ هنفضل كده نصطاد لحد امتى؟ انت عايزك تتقل. اتقل تاخد حاجه نضيفه. اتفرج بقى. بعدين يا حاج، بقى لنا 4 ساعات على نفس الحال. ها هنخلص امتى؟ خريتها بولت يا حبيبي، بولت. اتقل اتقل. ايه ده؟ ولا غمش الشلف. ايه ده يا حاج اللي غمز؟ احنا نهزر ولا ايه؟ يا حاج والله غمش الشلف، غمش. ايه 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 ده؟ ابتدت تردع اهي. ايه ده؟ لا لا ده ريحته منكله. يلا ده بتاع مين ده؟ يا على ما منكله ده. اوبا يا ابن اللعيبه يا حاج، ده بوكساري، ده القلب عليه الدنيا. طب كويس، اجينا لقيناه اهو. بخلي بالك بقى منه منكله. ها تسلم ايدك يا حاج، تسلم ايدك، تسلم ايدك. ايه ده؟ بتعملوا ايه؟ ايه ده؟ يا باشا، جيت تصطاد معانا ليه؟ اصطاد؟ اصطاد من هنا جدا. الله، من الترعه دي يا ولد. الحشيش تمام ها؟ تمام؟ تمام. احلى مسا عليكم.
عيل ناقص ربايه. بقول لك ايه؟ اهدى كده، ها مفيش دعوه بالواد. يا عم اقعد بقى انت كمان، اقعد. ابا غمزت يا حاج، غمزت. شد جلا، طب شد جلا، شد جلا. بولتي ما شاء الله، شد شد. ثواني يا ابوي ثواني. اوب الله. ايه ده؟ يا نهار ابيض، الشبشب ده الفرده بتاعته دي بنهار عليها بقالي شهر. ايه حكايتك انا؟ ايه حكايتك انت؟ كل مفقوداتك كده في البسين ولا ايه؟ هباي ما تحافظ على حاجتك يا عم، ما تحافظ على حاجتك. ايه؟ ولا يا الغباء ده، لما ما زعلك دلوقتي يا عم اقعد بقى. انا جد انا حاسس ان البسين ده منفذ على الدولاب بتاعك جوه. هو بقى انا زهقت. انتوا هتصطادوا امتى؟ اصبر يا بول، اصبر. هترمي بولتش دلوقتي؟ يلا اصبر. لا انا زهقت بقى ومش هقعد معاكم. احسن يلا قول، مش هتاكل سمك. ايه ده؟ ولا بس ايه؟ امال ابوك فين وعمك وجدك؟ ايه؟ قاعدين بره بيصطادوا يا ماما. بيصطادوا؟ بيصطادوا ايه دول؟ بيصطادوا منين؟ إيه؟ مش هتصدقي. بيصطادوا من البسين. نعم؟ انت بتتكلم بجد يالا؟ والله زي ما بقول لك كده، روحي شوفي. يا نهار اسود. ايه ده؟ ايه ده؟ يا جعفرتي دايما شويه رز بقى وسلطات بقى عشان شويه السمك اللي هيطلعوا دول يلعبوا. طب ده راجل كبير ودماغه تعبانه واحنا عرفنا، انتوا بقى بتعملوا ايه معاه؟ بالاستاد بالترعه يا وليه. انا دماغي تعبانه وليه انت؟ دماغك تعبانه وعيب على شعرك الابيض اللي انت بتعمله ده كده. طب بقول لكم يا عيال، انا غيرت النشاط ومش هستاد بولتي. الله، ما انا نستاد يا حاج. انا استاد ارابيت يالا. خد يا وليه، خد دي مني يا وليه. مؤاخذه بقى جعفرتي بقى، خدي دي مني انا كمان. ايه ده؟ ايه ده؟ انتوا هتعملوا ايه؟ هتشوفي دلوقتي هنعمل ايه؟ جاهزين يا عيال؟ يلا كله اسحب. ايوه عاجب بتلعبي كده في المايه. بولتي روسي يلا طلعوني طلعوني. اطلعك؟ خليكي زي ما انت كده، العبي مع السمك بقى. سلام يا ماريا. باي باي يا جعفرتي. ايه فاكرينها خلصت كده؟ احيل انت بتموتش. اجروا عيال اجروا. ها هتروحوا مني فين؟ خدي مني. وانت هتروح فين يا حاج؟ خدي. تعالوا بقى. اما انت بقى يا حاج تعالالي. ان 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 وقعت يا حاج ولا حد سمع عليك. يا وليه انت عايزه مني ايه؟ انا بقى مش هسيبك غير لما تقلب لي سمكه بس كده. شهله دي انا اهو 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 انا بقولش على شاشه. حلو كده كده انت فلاش على كده. تعملي ايه؟ احطك على الجريل عشان نتغدى بيك النهارده. تعالى احيي.